أنك أيها المسلم لا تسلم ولا تغنم في متابعة الدين وسلوك المحجة إلا باتباع ما كان عليه السلف الصالح. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وعافنا فيمن عافيت، وعافنا فيمن عافيت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وتولنا فيمن توليت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك، وعافنا قبل ذلك، وعافنا قبل ذلك، وعافنا قبل ذلك. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء، اللهم ارفع عنا البلاء والوباء، اللهم ارفع عنا البلاء والوباء، اللهم ارحمنا وارحم أولادنا يا رحمن، ارحم حالنا، ارحم حالنا، ارحم حالنا، وارحم أولادنا، وارحم أولادنا، وارحم المسلمين في كل مقام. اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم احفظ المسلمين في فلسطين، اللهم احفظ شباب المسلمين في كل مقام، اللهم احفظ شباب المسلمين في كل مقام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا، اللهم يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا، اللهم يا دافع البليات ادفع بلياتنا، ادفع بلياتنا، ادفع بلياتنا. اللهم يا شافي الأمراض اشف أمراضنا، اشف أمراضنا، يا حنان يا منان اشفنا، اللهم اشفنا، واشف أمراض الحاضرين، واشف أمراض الغائبين، يا شافي الأمراض، يا شافي الأمراض، يا شافي الأمراض، اشف أمراضنا، يا ذا الجلال والإكرام.
العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم. أن يشفيك يا شافي اشفي أمراضنا اشفي أمراضنا اشفي أمراضنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا وارحمهما كما ربياني صغيرا. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا غفار اغفر ذنوبنا يا غفار اغفر ذنوبنا يا ستار استر عيوبنا يا ستار استر عيوبنا يا ستار استر عيوبنا. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء. اللهم عافني في بدني. اللهم عافني في بدني وعافني في سمعي وعافني في سمعي وعافني في بصري وعافني في بصري. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم استر عوراتي. اللهم استر عوراتي وآمن رواتي. اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا وآمن رواتنا. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم إني أسألك الجنة الفردوس الأعلى بغير حساب بغير حساب. اللهم إني أسألك الجنة الفردوس الأعلى بغير حساب. ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار. اللهم أجرني من النار. اللهم ارزقنا شفاعة سيد المرسلين يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا شفاعة سيد المرسلين. اللهم ارزقنا شفاعة سيد المرسلين يا رب العالمين. رب الرب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربي أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا
واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الغاصبين فانصرنا على القوم الحاسدين فانصرنا على القوم الغاصبين فانصرنا على القوم المشركين فانصرنا على القوم اليهود فانصرنا على القوم الحنون فانصرنا على القوم المشركين فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله